اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة السيمفوني، دورة لارافل ايتس. في هذا الجزء هذا قلنا غادي نبداو في لي باز دو دوني. فاول حاجه غادي نديروها هي غادي نزيدو واحد لا باز دو دوني. فغادي تجي البي اش بي مع ادمين، او الا كنتي خدام بالانستالر ولا هادي، فزيد باز دو دوني سميها. فعلى ما يعطينا غادي نسميها انا لارافل 8 كورس. وهنايا في هاد لونكوداج عزل يو تي اف، فكاين يو تي اف 8 يو تي اف 8. هذه هي بي ام بي في جنرال سي اي. فين هي؟ هذه هي اللي غادي تعزل وغادي دير كريي. من بعد فاش تكريا لا باز دو دوني ديالنا، فدابا هي لا باز دو دوني عندنا هنايا. دابا الا بغينا نديرو لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني كما قلت لك من قبل، فغادي نسدو هاد لي فيشي هادو ما عندنا نديرو بهم دابا. غادي نمشيو للفيشي دونفيرونمون هذا، وغادي نزيدو السميه ديالها. فالسميه ديالها انا راه بالعاني درت نفس السميه اللي عطيني هنايا بار ديفو، فانا درتها لارافل تيري اي تيري كورس. هي نفس السميه هي انا راني داير هنايا، هي لارافل تيري اي تيري كورس. نتا دير اللي بغيتي، سميتيها لارافل دير سميها لارافل، دير هنا لارافل. سميتيها لارافل بلوغ، سميتيها لارافل بلوغ، دير هنا لارافل بلوغ. وهنا في اليوزر نيم هادي غادي ديرها في دب تيري داتابيز. هنا في الدب يوزر نيم كدير الروت. الروت هو السميه ديال الادمين ولا ديال لوتيليزاتور اللي هنايا، اللي الى جيتي لهنا هي utilisateur root / localhost. فإلا كنتي انت مثلا بدل زايد شي utilisateur، راه كاين هنا الكونت اي utilisateur، كنتي زايد شي utilisateur عندك هنايا مثلا سميتو ادمين وداير لو مود باس سميتو ادمين، فهو كاين هنا. انا عندي غير الروت هو اللي كاين، ما زايد حتى شي واحد اخر. الا كنتي انت زايد شي واحد اخر نتي سميتو ادمين ولا شي حاجه هنايا عندك، فزيد سميتو هنايا. كان عندك ادمين غدير ادمين، كان بسلام غدير بسلام. فانا عندي روت غادي ندير روت. هنا الا كنتي داير له شي مود باس، انا ما داير لا مود باس لا والو، ها هو مود باس نو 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 نو. الا كنتي انت داير هنا شي مود باس حتى هو غادي تجيو ديرو هنايا. كنتي داير مود باس صمادي غدير الصمادي، كنتي ما داير حتى حاجه غادي تخليها فيد كيما هي. انا ما داير والو. دابا الا جينا درنا اكتواليزي فما غادي يعطينا والو، حيت راه ديجا كونيكتي، ما كاين حتى شي ايرور حيت راه مكونيكتي مع لا باز دو دوني. دابا سيدي الا بغينا نزيدو طابل في هاد لا باز دو دوني ديالنا، شنو سميناها؟ لارافل 8 كورس هي هادي. الا بغينا نزيدو فيها واحد الطابل اللي سميتها بوست، فاول حاجه خصنا نزيدوها هي واحد الحاجه سميتها الميغراسيون. فشنو هي هاد الميغراسيون؟ هي عباره على كلاس. اي حاجه نقولها لك راها كلاس. هاد الميغراسيون هادي عباره على كلاس. شنو الدور ديالها؟ الدور ديالها هي كتكري بها لا طابل ديالك، كتحدد فيها لي شون ديال لا طابل داخل هاد الكلاس هادي. كتقول انا ها لي شون اللي عندي في هاد الطابل. فمثلا الا جينا لهنايا اللي كيجينا بار ديفو، فكيجينا الموديل اللي هو يوزر. الموديل اللي كيجينا بار ديفو هو يوزر. اوتوماتيكيا غادي تكون عندنا ميغراسيون خاصه باليوزر. فإلا جيتي لهنا غادي تلقى لي ميغراسيون اللي كيجيو بار ديفو، فكاين باسورد وكاين فيل جوبز وكاين يوزرز. فإلا مشيتي لليوزرز غادي تلقى فيها لي شون ديال اليوزر. فهادي هي الميغراسيون. كيف كتشوف هنا عباره على كلاس create users table اللي هي كلاس، وداخل منها كاين السميه ديال لا طابل. هنا كنقول function app في الشيما كرييت، هذه السميه ديال لا طابل اللي هي يوزرز، وهادو لي شون اللي في لا طابل. عندنا الاي دي، عندنا التيب ديال هذا سترينغ وهذا التيب ديالو اي دي. هنا النيم،
هذا التيب ديالو سترينغ وهذا السميه ديال الشون نيم. هذا سترينغ، هذا السميه ايميل. ويونيك، يونيك يعني ما يتعاودش، يكون غير مره واحده. تايم ستاب هو لا دات والتايم، كيكون دات ومعها التايم. هذا ايميل فيريفايد ات يعني فوقاش تفيريفيا الايميل. كاين سترينغ باسورد مود باس والريممبر توكن والتايم ستامبس. التايم ستامبس هي فوقاش تكريا وفوقاش تموديفيا، فهمتيني. وهنا في الدروب داون يعني هنا فاش الا بغينا نسوبريميو لا طابل كنديرو دروب اف اكزيست لا طابل اللي هي يوزرز. فإلا بغينا نكرييو ميغراسيون ولا طابل وحده اخرى اللي خاصه بلي بوست، فكنقول كيما ديما php artisan make migration، ولا غادي نزيدو موديل ومعاه المايغريشن نقولو make model والسميه د الموديل هو بوست. كنقول تيري ام. تيري ام هي كتزيد معاها حتى الميغراسيون، كيكري لنا الموديل اللي هو بوست وكيزيد معاه الميغراسيون. إلا درنا اونطري فهو قالك موديل كرييتد سكسسفلي وكرييتد مايغريشن، كيعطيك السميه ديال الميغريشن اللي تكريات اللي هي بوست تيبل. فإلا جينا لهنا ومشينا للمودلز غادي نلقاو تزاد بوست. إلا دخلنا هو الموديل اللي تزاد اللي هو بوست. وإلا جينا لهنا غنلقاو الميغراسيون ها هي كرييت بوست. مزيان شتيها. إلا بغينا دابا نزيدو فيها حنا لي شون اللي بغينا يكونو عندنا، فالسميه د لا طابل هي بوست وبار ديفو كيزيد لك الاي دي والتايم ستامبس. فإلا بغينا نزيدو حنا دي شون غادي نقولو مثلا بغينا يكون عندنا في الطابل واحد التيب اللي هو string واللي غتكون السميه ديالو هو التايتل، وعاوتاني غيكون عندنا واحد التيبل واحد لو شون اخر اللي يكون التيب ديالو هو تكست والسميه ديالو غادي نقولو بادي، وغنزيدو عاوتاني واحد لو شون اخر اللي غادي يكون هو عباره على string حتى هو غتكون السميه ديالو هي image تصويره. وغادي نزيدو واحد تيبل اخرى واحد لو شون اخر string وغنسميوه slug، ومن بعد غادي نعرفو علاش زدنا هاد slug. فدابا حنايا زدنا هاد التيبل ديالنا هادو حددنا ليه الشون. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا غير نصيفطوها لا باز دو دوني ديالنا. فقبل ما نصيفطو لا باز دو دوني كاين واحد الايرور كتطلع في حاله ما الا طلعت لك. في حاله ما الا طلعت لك غادي تمشي للاب سيرفيس بروفايدر. هاد الايرور هادي شنو سميتها؟ هاد الايرور هادي غادي يقول لك بان لو شون ايميل مثلا لي كاركتير اللي فيه كيفوتوا لي كاركتير اللي مسموحين. فباش نتفاداو هذا الاشكال غادي تجي لهنا غادي دير سكيما دو بوين الا بقيت عاقل والله ما بقيت عاقل بالله عليها. هاز رينيم تيبل وقيلا سيت ماشي سيت والله ما عقلت عليها. غادي ندير بوز نتفكر نعاود نرجع. فكيف قلنا سيدي غادي نديرو السكيما، غادي نخدمو بالسكيما باش نتفاداو واحد الايرور اللي كيعطينا ديال الماكس لينث. فغادي نقولو سكيما ديفولت string والديفولت string غادي نعطيوها 191. وما تنساش هنايا الفوق دير الامبورت لداك السكيما، حيت اي كلاس خدمنا بها فضروري ما نديرو لها يوز. كيف كتشوف هنايا الا خدمنا بهاد السيرفيس بروفايدر هنا كنديرو لها يوز illuminate support service provider، وإلا خدمنا بالسكيما كنديرو يوز illuminate support facades schema. فأي كلاس خدمنا بها كنديرو لها الامبورت هنا الفوق من بعد النيم سبيس كنديرو الامبورت باستعمال يوز وكنعطيو الشمان فين كاينه الكلاس. فزيد هاد السطر هذا زيدو عندك هنا الفوق. من بعد سيدي غادي دير اونجستري
ودابا غادي نصيفطو لا طابل ديالنا اللي هي هاد لا طابل هادي اللي هضرنا عليها. فغادي نعاود نرجع نديماري السيرفر. فعلى ما يديماري السيرفر ولا بلاتي قبل ما نديماريو السيرفر، دابا خصنا نصيفطو لا طابل ديالنا. الطابل اللي قلنا هي هادي فيها التايتل سلاك البادي الايماج، وغادي يمشي معاه حتى هاد لي طابل هادو، حيت فاش كنصيفطو الميغراسيون اول مره كاع لي طابل كيمشيو منهم هاد لا طابل يوزرز باسورد فيلد جوبز وعاد معها بوست. فباش نصيفطو لا طابل لا باز دو دوني لي طابل ديالنا لا باز دو دوني كنقول بي اش بي artisan migrates وكندير اونطري. فعندي شي حاجه هنايا، شنو هادي؟ فوندور باوند ميثود بوت، شي ايرور عندنا في داك السيرفيس بروفايدر. شي حاجه عندي شي ايرور تمايا هنايا. بلاتي ياك ما راني غلطت عاوتاني في الفونكسيون. ديفولت ديفولت سترينغ لينث، الله يعفو علينا نسيت داك لينث. نسيت لينث ديفولت سترينغ لينث. فحيت راه انا راني درت بوز الفيديو راني صورتو البارح. هذاك الفيديو دابا راه هاد الفيديو هذا راه مصور على يومين، حيت البارح انا فين كنت كنصور كنت عييت صافي وقفت وبقى واقف تما، بقات هنايا حتى هنا النهار عاد كنكمل. فعلا لاحظتي راه غادي تلقى حتى الصوت مبدل. فالمهم دير ديفولت سترينغ لينث، ومن بعد عاد غادي نعاودو نصيفطو. غنديرو بي اش بي ارتيزن مايغريتس، وغادي نديرو المايغريشن للتيبلز ديالنا اللي زدنا. ففاش غادي يدوز غادي تلقى بحال هكذا مايغريتد هكذا، يعني لي كوموند ديالك فاش كيتيكزيكوتاو كيعطيك بانه كرييت يوزرز تيبل باسورد ريسيتس فيل جوبز بوست تيبل. فإلا مشيتي دابا لا باز دو دوني ديالنا اللي انا سميتها لارافيل 8 كورس، مشيتي لها فغادي تلقى بانه لي طابل ديالك تزادو بداك لي شون اللي حددتيهم. فانا عندي شويه ثقيل حيت الديسك ديالي يلاه بقات لي فيه شي 5 جيجا ولا هكذا، فداك الشيء علاش ثقال. فاش كيعمر بزاف كيتقال. فقبيله وانا كنقلب الى لقيت شي كيفاش ندير نخوي ساعه كلشي عامر، ما عرفتش كيفاش غادي ندير باش نقص منه. اذا قلنا سيدي هادو هما لي طابل ديالنا وما تزادو. كتمشي للستركتور هنايا كتلقى داك لي شون اللي زدتي نتايا هما اللي عندك في لا طابل ديالك. وإلا مثلا درتي نتايا صيفطتي لا طابل ديالك، ومن بعد رجعتي بغيتي لي طابل ديالك بغيتي مثلا تعاود تسوبريمي هاد لي طابل هادو، مثلا رجعتي بغيتي تقول نسوبريميهم، فكاين واحد الكوموند كتقول مايغريت رول باك. فإلا درتي رول باك ودرتي عاوتاني اونطري فكيعاود عاوتاني هما لي شون اللي زدنا هنا الاي دي تايتل سلاك بادي ايميج كرييتد ات ابديتد ات. هذاك التايم ستامبس اللي هضرنا عليه هذا هو اللي كيزيد لك هاد لي شون هادو اللي هما كرييتد ات و ابديتد ات. يعني الاخر الريكورد ولا داكشي اللي زدتي فوقاش تكريا البوست وفوقاش تموديفيا. كما قلت لك فيلا درنا الرول باك هنايا فكيقول لك ها هو رولين باك. واذا مشيتي دابا عاوتاني مشيتي لا باز دو دوني ديالك فغادي تلقى بان لي طابل رجعوا، غادي تبقى غير هاد لا طابل مايغريشنز. وإلا بغيتي مثلا تدير غير مثلا زدتي شي حاجه وبغيتي تعاود تدير الميزاجور وتصيفط عاوتاني للطابل من جديد، فكدير ريفريش وكدير اونطري. فإلا درتي ريفريش
كيعاود عاوتاني يحيد هداك الشيء القديم، بحال يحيد هاد لي طابل اللي كاينين هنايا اللي كاينين في لاباز دو دوني، وكيعاود يصيفط عاوتاني الاخرين الجدادين اللي زدتي. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا اللي شفنا فيه كيفاش زدنا لي طابل ديالنا. في الجزء الجاي غادي نشوفو كيفاش نزيدو دي دوني في هاد لي طابل هادو، كيفاش نزيدو دي دوني عشوائيين في هاد لي طابل عندي هنايا في البوست ولا في اليوزرز. المهم حنا نتيستيو على البوست، اليوزرز خليها حتى نوصلو اللوجين واللوجاوت، وداك الساعة نخدمو باليوزرز. فنشوفو في الجزء القادم.